مرحبا بالجميع. اليوم هنعمل سموذي موز بالطحينة لذيذ ومغذي. الوصفة دي بسيطة جدا ومحتاجة مكونات قليلة بس بتقدم فوائد صحية رائعة. هنحتاج موزة ناضجة، نص كوب زبادي، معلقة سمسم مطحون أو طحينة، ومعلقة صغيرة عسل. أولاً نقشر الموزة ونقطعها لقطع صغيرة ونحطها في الخلاط. بعدين نضيف نص كوب زبادي، أنا بفضل الزبادي اليوناني عشان البروتين الإضافي، بس أي نوع زبادي هينفع. بعد كده نضيف معلقة الطحينة أو السمسم المطحون اللي بيضيف نكهة لذيذة وغني بالدهون الصحية والمعادن. وأخيراً نضيف معلقة صغيرة من العسل للتحلية الطبيعية. لو الموزة ناضجة وحلوة ممكن نستغني عن العسل. نخلط كل المكونات مع بعض لحد ما يبقى المزيج ناعم وكريمي. ممكن نضيف شوية مية أو لبن لو عايزين قوام أرق. السموذي ده مثالي للفطار أو كوجبة خفيفة مغنية. مزيج الموز والزبادي بيوفر طاقة وبروتين، والطحينة بتضيف دهون صحية ومعادن زي الكالسيوم والحديد، والعسل بيدي حلاوة المناسبة. استمتعوا بالسموذي اللذيذ ده ويومكم سعيد. لو نفسك تزودي وزنك بطريقة طبيعية واقتصادية، جربي المشروب ده، مشروب الحليب بالتمر والسمسم والعسل. هنبدأ بكوباية حليب كامل الدسم ونضيف عليها 4 أو 5 تمرات طرية. بعد كده هنزود معلقتين كبار سمسم مطحون علشان يديه طاقة وسعرات عالية، ونحلي المشروب بمعلقة عسل أبيض للطاقة وفوائده الكتير. نخلط المكونات كلها كويس لحد ما القوام يبقى كريمي وناعم، وبكده يبقى عندنا مشروب مغذي اقتصادي وسهل التحضير. جربيه يومياً وهيفرق معاكي في زيادة الوزن. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة التلبينة النبوية، وصفة طبيعية وصحية وكمان بتساعد على زيادة الوزن بشكل آمن. هنحتاج كوب حليب كامل الدسم، معلقتين كبار شعير مطحون، ومعلقة صغيرة عسل نحل. في حلة صغيرة هنصب الحليب ونرفعه على نار هادية. نضيف الشعير المطحون ونقلب باستمرار لحد ما القوام يبقى شبه المهلبية الخفيفة. بعد ما نطفي النار ونسيبه يهدى شوية، نضيف معلقة عسل ونقلب. كده التلبينة بقت جاهزة، نقدر نقدمها دافية وناخد منها فايدة وطاقة وصحة.